كما راك تشوفوا خاوتي، مازلنا مع مبادرة طلاء الواجهات من مركز التكوين المهني حمداني عندنا. دايرين هذا، قلنا نبنترو هذا الحيط لانه رانا من les peints ونجمودين ان شاء الله بربي، لما لا حتى الراسو نبنتروها اذا كتب الله عز وجل، اذا صرنا اللي يعاونا، اذا وقفوا معنا، اذا فاني ربي قدرنا وسخرنا لهذا الشيء وسخرنا عباد كيفكم طيبين ما شاء الله، الله يبارك. خاوتي، واش رايكم خاوتي؟ الحيط هذا كان كارثه، لازم ما نخلوش كما هكا لانه كيما نعرف مكتوبين هنا الطريق وهران، هذه الدخلة تاع تيرتا خاوتي، لازم نريقلوها باللي نقدروا عليه. ماذا بيا كي انا نبغي عمري في حياتي ما نوقف مع انسان وقفت النص، نبغي يا خويا يا نوقف كاع يا نجبد. فات بديتها في les peints لازم نكملها كيما راك تشوف، ومنا من les peints جمهودين فاني درت في راسو. ماذا بيا الدخلة الخرجه وانتم فاني essayez تنقطوا وحدكم، كل واحد باش اللي يقدر عليه. واش رايكم في les couleurs هذو خاوتي؟ لا غالب انا حابين نبدلوا هذيك ال couleur الصفراء، باغي نقلعوها، مانيش ما نخلوها في تيرت لعل وعسى. راكم تشوفوا راهي تضامنيه ما شاء الله، راهي بدات، راها قلعت، راها زينه، راها شابه. هذا كامل بتكاتف الجهود ويد واحدة. ان شاء الله بربي نديروها غيره، غير مني وخدم، حسدني معليش وخدم، طيح ونوض وخدم معليش، l'essentiel تخيلوا كاع تيرت تخدم في كل جهة غادي تخرج روعه يا خالتي. ومن بعدها نتحابوا ونتراضوا ونكونوا خاوه وبني عم فاميلا. من بعدها نروحوا نقوا القلوب على هلا، نقوا كل انسان ينقوا. هلا كي داير؟ ان شاء الله واه نتلاقاو فما. ها قال لك روحنا القرطوفه، ان شاء الله قرطوفه راهم بداو ما شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله. تحياتنا ليهم وتحياتنا لكل متابعينا. ما نطولش عليكم خاوتي، l'essentiel تكون شابه، l'essentiel نخدموا خدمة زينه، l'essentiel ترضاو علينا ويرضى علينا ربي سبحانه وتعالى. ومن هذا كامل نتمنى القبول ونتمنى الفرحة والسعادة. شوفوا راهي ثلاثة وقيله، راها السمش، راها كارثه، الله يبارك ما شاء الله. ربي يكون معنا ومعكم، مع كل انسان حب حاجة خير، ربي معه.